أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله ذات عظيم صفات سميع السماء قدير الشان جليل القدر وفي الذكر مطاع الامر جليل البرهان رقيب الاسم عزيز العلم وسيد العلم كثير الغفران زميل السماء زدير العطاء مجيب الدعاء اميم الاحسان سريع الحساب شديد العقاب عليم العذاب عزيز السلطان ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له في خلق الامر ونشهد ان سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله مبعوث الى الاسود والاحمر المنوط بشر الصدر ورفع الذكر صلى الله عليه وعلى اله واصحابه الذين هم خلاصه العرب الاربع وخير الخلائق بعد الانبياء اما بعد فيا ايها الناس وحدوا الله فان التقوى ملاك الحسنات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدع فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالصدق فإن صدق يهدي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقا فاتقوا الله واصبروا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين وادعوه فإن ربكم مجيب الداعين أستغفروه يمددكم بأموال وبنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله استعين واستغفر ونعوذ بالله من شرور انفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله لك بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يسمع فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته قال النبي صلى الله عليه وسلم ارحموا أمتي بأمتي أبو بكر أشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقربهم علي وفاطمة سيدة النساء أهل الجنة والحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة رضي الله تعالى عنهما وحمد أسد الله وأسد رسولي اللهم اغفر العباس وولد مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا الله في أصحابي لا تتخذ مغرضا من بعدي فمن أحبهم فبهم بأحبهم ومن أبغضهم فبهم بأبغضهم وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم وسلطان لله في الأرض ما نهانا سلطان الله في الأرض أهانه الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وقال تعالى فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون